انت تشغله، هو يعرف يدخل ويسوي connect. هذا من الفارقات اللي سواها الحسن، انه في احد الاشهر اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. ويلي. وهو ليس تليفوني الشخصي وانما تليفون والدته. زين. وحرنا بالسبب، وبعدين عرفنا انه الحسن كان يدخل الانترنت وينزل مواد مختلفة او افلام. اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. الرواتب ليست بحقيقة، يعني من يقول الراتب 32، من يقول الراتب الحقيقي 12,900. خلي يعلم كل العراقيين، يصفانا ضريبة وما اعرف ايش تروح من عنده اشتراك ما اعرف ايش، يصفانا 10 ملايين ونص. هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر انا خلصانه، لانه حقيقة، يعني اقول لك اياها حقيقة والله العظيم والله. ليش؟ لان هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر انا خلصانه، لان هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر انا خلصانه. لان شوف اخي الكريم، خلي يسمع الشعب العراقي. انا اتكلم بصريح العبارة، دا اتكلم انا شخصيا مطشر السامرائي اعارض الغاء رواتب التقاعد مال البرلمان. تعرف ليش؟ لان انا اذا الغوا الراتب التقاعد مالي ومرتي وجهالي داحوا، مثل ما هسه الشعب العراقي البائس اللي انا اتعاطف وياه تائه، يعني انا راح اصير مثل هذا التائه وانا في مصدر القرار. شلون احاسب واحد بايق مليارات؟ راح يساومني، المفروض يعطيني ما يكفيني. شوف نبيل، ثق بالله العظيم، كل الطبقة السياسية، كل الطبقة السياسية، راح أعيدها المرة الثالثة، كل الطبقة السياسية وأنا في مقدمتهم، كنا مرتبين وضعنا ووضع عوائلنا، وإذا صار دم بالشارع ابن الخايبة راح يدفع الثمن، وإذا صار دم بالشارع ابن الخايبة راح يدفع الثمن. أنا أسأل، هل منطقي شخص يشتري 5 طقم قنفة في بيت واحد؟ إحنا العراقيين منو من عندنا يحط 5 طقم قنفات في بيته؟ هل منطقي 6 تلفزيونات في بيت واحد؟ السادة المفوضين معظمهم في شقق سكنية، والسادة النواب يعرفون حجم الشقة السكنية. هل الشقق تستحمل 6 تلفزيونات؟ 4 ثلاجات سيادة الرئيس؟ هل يعقل مفوض ياخذ 6 موبايلات يشتري من الدولة؟ هل يعقل الدولة تصرف على المفوض شهريا منظومة انترنت في بيته؟ ملزمة الدولة تشتري لي منظومة انترنت وتصرف عليها 400، بين ال 400 و 500 دولار شهريا. هل الدولة ملزمة حج للطفل تشتريها من أموال الدولة؟ لمفوض سيادة الرئيس حج للطفل ب 35,000 دينار وصل استلام حج للطفل سيادة الرئيس. زوالي ما لذ وطاب، تركي وأنقرة ومصري ويعني تلفزيونات، أكو أشياء ترفية سيادة الرئيس، خلاط، توابل، مثرامة لحم، فيل نحاسي صغير، فيل نحاسي كبير، سمكة حرشوفية، منظم غاز، منشر غسيل سيادة الرئيس، خاوليات حمام. الدولة ملزمة هاي قضايانا الشخصية تشتريها، إن قضايا أطفالنا، مرة أكو قضايا كبيرة ممكن ضرورية مهمة، يعني هاي شمعة ملابس عدد 7. أحد المفوضين سيادة الرئيس عنده بيتين، يعني هل الدولة ملزمة اللي يتزوج زوجتين تأثث له مرتين؟ بدواعي السرية والضرورات الأمنية مولدة لبيت السيد المفوض، نقول لدواعي السرية والضرورات الأمنية نسوي دعوة مباشرة نشتري مولدة ب10,000 دولار لدور السادة المفوضين. لحد الآن ماشي، اشترينا مولدات لدور السادة المفوضين. قرار في نفس الجلسة تخصيص مبلغ 12 مليون دينار لشراء كرفان لدور السادة المفوضين، هم مشينا. هاي المولدات اشترتها الدولة للسادة المفوضين. هل ملزمة الدولة بدفع أموال الغاز يصرف شهريا لدور السادة المفوضين؟ ملزمة الدولة تسدد غاز لدورهم؟ تقول لي ماكو، أقول لك هذا المستند وبإمكاننا نطبعه ونوزعه على السادة النواب. هاي المستندات السلف اللي مستلمة باسم السادة المفوضين، وإذا تحبون أذكر تلفزيون عنده وين معرفني. لا، أترك القرار لكم وأنتم اللي تحكمون عليه، بطانيات وسادات دواشق اسفنت. طيب بنتعينوا والمفوضين ما كان عندهم حتى دوشق، يعني معقولة المفوض من اجى ماكو أي شيء في بيته بحيث اشترى من الأخرى إلى تنصفني ببعض الدقائق. يعني أنا أوفد مفوض إلى أربيل شهرين ويا 4 أفراد حماية الدولة تصرف لهم، يروح إيفاد إلى سليمانية سيادة الرئيس، من أربيل إلى سليمانية يومين تروح إيفاد، تصرف فندق في أربيل وفي نفس الوقت فندق في سليمانية ليلتين، وعندي قضية مفتوحة بالنزاهة الآن، تاخذ فندق بأربيل ليلتين وفي سليمانية نفس الليلتين في سليمانية تصرف مخصصات فندق. بس أقول تسبب بهدر كبير للمال العام. حررنا واعطينا لغيرنا يحكم. ثورة 20 إن شاء الله سوى لي إياها شو اسمه طه اللهيبي، شو احنا نقوم ونضحي ونعطي شهداء ونسلم حكم لاخواننا وما عندنا فرق. لا سواها الهند يا ابو العمارة، وعلى قولتهم احنا لله. اسمعني، العمارة. يشرفك ويشرف غيرك. لا هو بس اقول لك، لحظه، اقول لك. اقل شيء مدرسينا مو طاير، حكي بيناتنا، مو طاير ولا مو طاير؟ ثلاث ارباعهم، استاذ نافع ثلاث ارباع، يقول اكثر استاذ نافع. فهم هذول، هم هذول شنو؟ هو الناس درس خصوصي جاي متعلم من ذني كلهم، جيب له منهج جديد ما يفتهمه، فما راح يحصل فليسات، فراح يجعل المنهج يسوي، اذا ما يفتهم يسوي.